اكثر اثنين بالعالم يتعاركون ويرجعون يصالحون وفوقاها يصير بيناتهم طلاق. سجاد ونور قصي رجعوا البعض بعد طلاق المرة الثانية، يعني المرة الثالثة بعد تصير محرمة. رجعوا وقالوا انه احنا ما نقدر بدون بعض، واحنا كلش نحب بعض، لا هو يقدر بدوني ولا انا اقدر بدونه. طلق منو؟ شنو يطلق منو؟ قال غير هاي زوجته. باوعت، روح حبيبي روح، ايش بيك؟ شو تريد انت؟ والله العظيم استغفر الله رب. انتم ايش تردون اخوان؟ عليكم العباس روحوا حولوا يمها ال live صعد، روحوا ب live، خلي يصير live قوي احسن، لان انا ظل مضرط اخوان. والله العظيم هسه دخن وازرب بال live ازرب. استغفر الله، استغفر الله. وين جداحه؟ احنا ولد الصدر ويعرفونا. الجزء الثالث فيه حبيبي تروج بينا القاع لو شنو يقولوا راح تسافرين؟ ايه. وين؟ وانا مسوي بك راح تسافر وين؟ انا راح اسافر جورجيا. والله انا قبل شوي قلت لهم شنو راح جاي نفس الطيارة. صدق؟ والله؟ بيا فندق راح تقعدين؟ ما تعرفون لان بس انا اعرف الفندق اللي راح نقعد فيه. صدق ما أعرف. اكو هيك والله اخوان تزعل علي وتطلقني، هي تطلقني فوقاها okay، وتغلط علي وصالحها بسفر، سفر جورجيا قبل جورجيا، قبلها ماليزيا، هسه جورجيا، بعد شنو؟ بعد ماكو. انا اطلقك على مود تسافرني. بعد ماكو هالمرة، لا قبل اخذ لبنانية ومحمد يقول لي تأبرني. ثاني يوم تعوفك. تأبر قلبي. يا الله bonjour، تخيل قاعد الصبح تقول لي bonjour، وين اقعد الصبح؟ صباح الخير، يلا قوم افتح live، اقوم من وين خايف؟ يابا جبت لي شو اسمه، هي ما تاكل، ما تاكل، هي ما تاكل، جبت لي برجر مثلا او جبت لي صاجيه اكلتها، ما جبت لي مو طلقني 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 طلقني، والله العظيم قلت لها okay يلا راح طيب. اي عندك غيري، عندك غيري، والله حافظهن كلهن اخوان، قسما بالله كلهن حافظهن، وحق لا اله الا الله اكمل ال live. اي ملتهي بال ماكو هيك انت مخليه خنينه هنا لو عقل. تقعدني من النوم، تقعدني من النوم، يلا قوم افتح live، مسويت لي الاجواء مال live، وهاي الغرفة معطره باردة بالصيف، هاي باردة الغرفة، ال stand حتى موبايلك القاه هيك على ال stand وبس ادوس بدء البث. خلنا نقفل الدعوات. ايه يلا اخوان okay قعدنا من النوم، قوم افتح live، رحت فتحت كملت، قمت الله بكل طاقتي فتحت live متونس، كملت ال live، ايه live ملتهي بال live وعايفني طلقني، وقسما بايات الله والله والله وليش انت ما عندي شيء اسمه زعلانة قبل تطلقني؟ انت شو تزعل؟ هي متخطيه موضوع الزعل، لا قبل طلق قبل. حبيبتي احنا طلقنا بس سيد، تمام، ورجعنا عقدنا سيد انا ويا منسي، ورجعنا العقد، يعني ما طلقنا محكمة، بس سيد، والسيد رجعنا يعني. ايه احسن. ايه فيجوز اني ما راح افتح لكم live باكر، لان عندي شغل هواي، راح انشر لكم ستوريات والله، يعني هالفترة بعد من اسافر افتح لكم live، فهسه ما راح اقدر افتح live. حبيبتي زهراء اهلي شعليهم وغير حكوا ويا اهلي، شنو بابا شكو؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. شكو لازم تفرح، عيد اللقطة. يلا. عيد اللقطة. يلا. افرح. ايه اوقف خليني اصفق. تبكي تبكي. شو نزلت دمعة واحدة، معقولة روحي انقهرت على روحي. لا، هاي من فرحتك ما تصدق راجعة. يلا. يلا. لا، كله كافي، يلا البسها. خلي كلا شلون؟ قال شلون؟ يلا. يلا. لا اله الا، افرح، ابتسم، عاش، لا تسوي الحركه. يلا. لا اله الا الله، لا اله الا الله، الف الصلاه والسلام عليك يا ولك حياتي، ولك حياتي، انت حلوه، انت حلوه جميله، انت حلوه ترى، انت حلوه ترى، انت حلوه مكروهه بس. خلي خرموش ما سواد. لا لا، جاي فاككني. لا. أوبا، انا زعما شنو؟ مع البدايات هو فرحان، لبسه هاي، مبتسم، اول يوم كله حب وغزل وهاي، وراها هيج وهيج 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 وهيج. ايش بيك؟ هاي بس البدايات هيج، شنو النهاية؟ هدي واحد. شنو صغار يحجون علينا والله. واحد والله. وخر. يلا. وخر. يلا. يلا ارجع لبثك. انت حلوة. اضطريت شغلي فتح الباب. جريتي حياتي. اخ يما تعبت. والله العظيم. محمد، وين الاسد؟ كافي. اقول لكم سجاد شنو نقطة ضعفه بالدنيا؟ بس هو ده. لا عليك العباس قاعدي. هو ده. لا عليك القرآن قاعدي. لا كافي كافي. وهذا بالماء على وجهي. كافي كافي. يتدغدغ كلش. لا لا، عليك القرآن، يلا. نقطة ضعف هو من يضوج والله. اي اخوان. هذا التعليق شفته؟ وين؟ هذا الفوق. وين؟ هو ده. هاي شبيها؟ يا خرب إنه. حياتي. ما قاعد عبوسي والله. انت تبتلي يا حبيبي. والله قاعد خليه. شايفين اخوان عبوسي من يبكي؟ شايفين من هاي الحركه عبوسي؟ فرة فرة. شلون تعرفه ما يسكت بعد؟ اذا سوى هيجي عوج ظهره ورفع خل اشوفهم لا على السجاد. اخذ داير هيجي، دق رجله بعد بالقاع، اقول عبوسي نام بنص الشارع. هاي. حبيبتي، احنا طلقنا بس سيد، تمام، ورجعنا عقدنا سيد انا وياه من سوا، رجعنا العقد، يعني ما طلقنا محكمة، بس سيد، والسيد رجعنا يعني. ايه احسن. ايه، فيجوز اني ما راح افتح لكم live باكر، يعني عندي شغل هواي، راح انشر لكم ستوريات والله. يعني هالفترة بعد من اسافر افتح لكم live، فهسه ما راح اقدر افتح live. حبيبتي زهراء، اهلي شعليهم؟ وغير احكوا ويا اهلي، شنو بابا شكو؟ نور سجاد ما يقبل يسميها وشاب كيفه؟ يعني أنا أول مرة سجاد سمى عبوسي، سماه عباس، كبرني 1000 سنة لي قدام، وسكتت له وتحملت له. عباس خطيه انظلم، يعني شكو عباس مظلوم. زين سماه عباس وسماني ام عباس السحارة. نورت، شكرا. زين وهسه يريد يسمي البنية بعد على ذوقه، كل عقله يعني صاحي هو لو ما صاحي. شكرا شكرا. ليش ايش بيه اسمه عباس؟ يعني شلون افهمكم انه مو مال عبوسي، يعني هو اصلا لايق له اوكي، بس يعني انه. يعني انه ام عباس تفهمون؟ وهاي مال تقولون ام عباس السحارة ما تقعدون راحة انت. منو هاي؟ اني وين شايفتك يا ربي؟